كيف كان النبي يقضي يوم عرفة؟ كان أول ما يفعله أن يصوم يوم عرفة، وذلك إذا لم يكن حاجا، وهذا من أعظم القربات لغير الحاج، لأنه يوما يكفر سنتين من الذنوب. كان صلى الله عليه وسلم يكثر من الذكر عموما وخاصة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كان في هذا اليوم لا يتكلم في أمور الدنيا قط، وأكثر ما يشغل يومه بالدعاء. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة.